بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم سبحان الله عمر دلال ما شاء الله سبحان الله وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء لله ما في السماوات وما في الأرض سبحان الله जिंदाबाद भाई لله أحسنت يا شيخ بارك الله. जिंदाबाद जियो पाकिस्तान जियो गुड वेरी गुड
سبحان الله. Very good. Selamat, selamat. Saka yang baik. Insyaallah. كل آمن بالله وكتبه ورسله سبحان الله. لا لا نفرق بين أحد من رسله سبحان الله. لا क्या कहने जिंदाबाद बहुत صدق الله